أن مباركين أينما كنا. وبعد أيها الإخوة استكمالا للحديث، فقط أنبه لأمرين سريعين. أنا أنوه وأحرص عليكم جميعا حضور تتمة الدورة يوم غد إن شاء الله للشيخ عبد الله العجيري، وهو يعني من هو في هذا الباب تستفيدون ونستفيد منه جميعا. مهم جدا أن نواصل الحضور غدا إن شاء الله مع الشيخ، لأجل الحقيقة سيعرض فيما يبدو لي إن شاء الله أشياء أكثر يعني عمقا مما ذكرت، وربما أشياء أكثر تفصيلا، وربما أيضا أكثر دقة مما ذكرت. هذا أمر الثاني، نحاول إن شاء الله أن ننتهي مع أذان العشاء بإذن الله قدر الاستطاعة، بحيث من أراد أن يخرج قبل الأذان نحاول أن ننتهي قبل ذلك الوقت إن شاء الله. لدينا محور مهم جدا، وهو ما يتعلق كما ذكرت سابقا، ما يتعلق بالشبهات أو المرتكزات أو الدعائم التي يستند إليها الإلحاد في هذا العصر. يعني أبرز القضايا وأبرز الأشياء التي يذكرها الملاحدة ويتكئون عليها، وطريقتهم ومنهجهم في السير عليها. ابتداء نذكر أن الإلحاد ليس له يعني منهج منضبط بحيث تسير كل القضايا التي يريدون على ذلك المنهج، بحيث يعني يشمل أو يجمع كل مفردات تلك القضايا، بل هو يعني يجمعون بين مناهج مختلفة، وأحيانا المنهج حينما يسيرون عليه يتخلف هذا المنهج في بعض الأدلة، في بعض القضايا يتعاملون به هنا ولا يتعاملون به هنا. هو تحكم في الأخير، هو تحكم وهوى، تحكم عقلي بحت وهوى، بحيث ما يريدونه يقولونه وما لا يريدونه يخفونه أو يتجاوزونه بأي طريقة كانت. المرتكز الأول أو الشبهة الكبرى التي يعني يتذرعون بها ما يتعلق بالنظريات العلمية التجريبية أو النظريات العقلية الفلسفية. سبق الإشارة إلى شيء منها، لكن ربما نفصل شيئا منها هنا، وهذا مكانها. حينما يعني يتكلمون فيما يتعلق خاصة بالنظريات الحسية العلمية التجريبية، يتكلمون يعني عن أن هذه النظريات تؤيد ما يذهبون إليه من أنه لا وجود لخالق لهذا الكون، وأنه ليس له مدبر وليس له متصرف في هذا الكون، وإنما هو وجد بمحض الصدفة من غير أن يكون له سبب مسبب له. وهذه يعني ربما أيضا أشرت إلى أنه حتى في بدائه العقول تقر بأنه ما من موجود أو مخلوق إلا وله خالق، وكل شيء لا بد له من مسبب يسببه. كل هذه الأشياء، أي شيء يمر في ذهنك تشوفه وتراه، سواء من أكل أو شرب أو مصنوعات أو ما إلى ذلك، ببدائه العقول من غير أن تجهد نفسك إلى أن تستدل على هذه القضية، تصل إلى أن لا بد أن يكون هنا من صنع هذا الأمر، لا بد أن يكون هنا من صنع هذا كاسة الماء، لا بد من أحضر هذه الطاولة، وهذا لا بد من أن يكون هناك من جهز هذا المسجد، لا بد. فما من حادث من الحوادث إلا وله محدث. فهم يتشبثون عموما بنظريات يقولون بأنها نظريات علمية، ويقولون بأن هذه النظريات تؤدي إلى أنه لا خالق لهذا الكون. والحقيقة أن هذه النظريات التي يتكلمون عنها هي في الحقيقة تنقسم إلى قسمين: إما أن تكون نظريات غير صحيحة باطلة أساسا، وما قامت عليه ونشأتها وما إلى ذلك هي فاسدة وباطلة وغير صحيحة، ولا يسندها العلم ولا تتكئ على شيء من القضايا العقلية أو الحسية التجريبية، فهي قضايا باطلة والعلم بخلافها. وسبق الإشارة إلى بعض النظريات فيما يتعلق بداروين مثلا، نظرية التطور، وما يتعلق
نظرية الشيوعية فيما يتعلق بالاقتصاد. حتى كان يقول ماركس كان يقول بأن الشيوعية حتمية لا بد أن تكون، وكان يضرب أن الشيوعية هي مبتدأ الحياة البشرية، ثم انتقلت إلى الرق، ثم انتقلت إلى الرأسمالية، وهو الواقع الذي كان يعيشه في أوروبا الرأسمالية، ثم ستعود حتما إلى الشيوعية، وهي التي كان يبشر بها. بل وأبعد من ذلك، كان يتكلم من ناحية أن الشيوعية نفسها لا بد أن تكون هي المسيطرة على العالم كله، وأن أكبر المجتمعات الذي أخذ بالرأسمالية هو أول من سيتجه إلى الشيوعية. والحقيقة تهافت مثل هذه النظرية واضح جدا. فمثلا كانوا يضربون ببريطانيا على سبيل المثال أنها هي الدولة الكبرى في الرأسمالية في ذلك الوقت، وهي إلى الآن لم تتجه إلى الشيوعية، بل بقيت كما هي رأسمالية. هذا أمر. الأمر الثاني أن هناك دول أخذت بها ما مرت بالرأسمالية، في مثلا ما يتعلق بالاتحاد السوفيتي، أيضا الصين وكوريا يعني أخذت بالشيوعية من غير أن تكون الحتمية التي كان يتكلم عنها كارل ماركس نفسه، وأنها لا بد أن تمر على قضية الرأسمالية، فما مرت عليها. فالتهافت واضح جدا في هذه القضية، في هذه النظرية، إضافة إلى أن أكبر دولة رعت الشيوعية هي الاتحاد السوفيتي، ومع ذلك ما استطاعت أن تصمد أكثر من 70 سنة تقريبا. و70 سنة يعتبر عمر يعني قصير جدا في عمر الدول والحضارات والأمم، يعتبر جزء يسير جدا، لا يعتبر عمرا كبيرا. فهي مع ذلك سقطت واضمحلت. فهي نظرية كما ذكرنا نظرية غير صحيحة. النظريات الأخرى كما ذكرنا أيضا أصل الأنواع، مثلا التطور وما إلى ذلك، نظرية فرويد في علم النفس، كلها تدخل في خانة ما يتعلق بالنظريات غير الصحيحة. أحيانا تكون هناك نظريات صحيحة، لكن لا يدل ذلك على أن ما ذهبوا إليه صحيح من حيث أنه لا وجود للخالق، بل هم يحاولون أن يتشبثوا بهذه النظرية ويطوعونها كيفما شاءوا، بحيث تدل على أنه لا وجود للخالق. واعتسافهم في هذا الأمر اعتساف كبير جدا لا يقره العقل. حينما نأخذ بعض النظريات، سبق أشرنا مثلا إلى نظرية ماركس، نظرية داروين مثلا، خلاصة النظرية سبق أيضا إشارة، لكن نجزئها تجزيئا سريعا. خلاصتها أو ملخص هذه النظرية أن جميع الأحياء أصلها خلايا بسيطة، خلايا حية بسيطة، ثم أخذت هذه الخلية الحية تتطور شيئا فشيئا حتى يعني تلاقت مع الخلايا الأخرى، وتركبت هذه الخلايا حتى كونت مركبات معقدة. ومن خلال هذه الأمور شيئا فشيئا مع الزمان تكون هذا الكون بمحض الصدفة كما يذكرون. ومن ذلك نشأة البشرية عموما، والإنسان في هذا يعني سائر على هذه النظرية كما يذكرون. يزعم داروين أن الطبيعة نفسها هي التي تختار الأصلح وتختار المناسب، بما يسماه الانتخاب الطبيعي، تختار المناسب للبقاء. وهذه النظرية حقيقة ضمت كثير من الملاحدة الذين آمنوا بها، والحقيقة لا زالوا إلى الآن يحاولون أن يعني يثبتوا صحتها ويتشبثوا بها ويزيدون فيها وما إلى ذلك. يعني إن صحت أبرز الردود عليها، وإلا هي متهافتة، لكن نذكر بعض رؤوس أقلام فقط في الردود عليها. مما يذكر أنها نظرية قاصرة أصلا لا تفسر نشأة كل مكونات هذا الكون. فمثلا يقولون أنها لم تتحدث أبدا عن ما يتعلق بالحشرات، مع أن الحشرات ما يقارب 80% من الكون هو في هذا الخلق
أو هذا المخلوق من الحشرات، فهي ما فسرت كيف جاءت هذه الحشرات وكيف تطورت. هذا أمر. من الأمور كيف انتقلت الحياة من الخلية البسيطة إلى الخلية المعقدة، ما يتحدثون عن مثل هذا الأمر وإنما هو محض الصدفة. من الأمور أيضا أن ما هي الطبيعة التي تختار الأصلح؟ إذن الطبيعة هي الإله، فأنتم جعلتم صفة الربوبية لشيء هو الطبيعة وهي التي تختار، إذن هي الموجد. فهم يقرون بهذا أن هناك موجد، فيتناقض مبدأهم من الأصل على أنه محض الصدفة وأنه لا موجد. هذه قضية يعني واضحة، ويعني يتواصل الأمر في فرعيات هذه النظرية حتى يصل الأمر إلى أنه مجرد فقط رأي عقلي توصل إليه هذا الرجل. مهم جدا أن يبقى في الذهن حاضر طوال الوقت قضية أن هؤلاء أصحاب هذه النظريات، خاصة فيما يتعلق بالنظريات هذه الفكرية الفلسفية، يكون حاضر الوجود اليهودي في هذه النظريات. أنا أشير إلى كتابات محمد قطب حفظه الله في هذه القضية، خاصة في المذاهب الفكرية المعاصرة. كان يتكلم عن الثلاثة هؤلاء بشكل كبير جدا ومفصلا، ودور يهوديتهم في بناء نظرياتهم. اليهودية نفسها التي يعتنقونها دورها فيما يتعلق بناء هذه النظريات، سواء هذه أو فرويد أو حتى دوركايم فيما يتعلق بعلم الاجتماع. هناك جزئيات في هذه النظرية لكن نتجاوزها. هل قانون الصدفة الذي يعني يذكرون، هذا قضية مهمة، هل قانون الصدفة يعني قانون عقلي منطقي برهاني؟ الحقيقة بعرضه على العقل لا يمكن أن يقبل مثل هذا الأمر، لأنه كما ذكرنا من المسلمات العقلية الموجودة في بدائه العقول التي يقر بها كل العقلاء، ما نقول كل المسلمين ولا كل النصارى، كل العقلاء، أنه كما ذكرنا ما من شيء مخلوق إلا وله خالق. هذا الخالق لا بد حينما ننظر إلى الكون وننظر إلى هذه التفصيلات في هذا الكون وهذا التعقيد وننظر إلى هذا النظام وهذا الترتيب وهذا الإبداع وهذا التكرار دائما، الإنسان متكرر، يعني مو واحد وصدفه ومشى وخلاص ما في إنسان غيره أو 2 أو 10، لا، طوال الوقت. حينما تتأمل في هذه القضية تعلم أن هذا الموجد لهذا الموجود أو هذا الخالق لهذا المخلوق لا بد أن يكون متصفا بصفات معينة. هذه الصفات ضرورية لا بد أن تكون موجودة في هذا الموجد الذي هو الخالق. أبرز هذه الصفات العلم، لا بد أن يكون عالما هذا الموجد الذي هو الخالق الذي هو الله عز وجل، لا بد أن يكون عالما، وإلا كيف تحصل مثل هذه الأمور بهذا التواصل، بهذا الاستمرار، بهذا البديع في الخلق، بهذا الترتيب والتنظيم بشكل عجيب. أبعد من ذلك أن حتى هذا الكون وتفصيلاته وجزئياته، سواء فيما يتعلق بالإنسان أو فيما يتعلق بالحيوان أو فيما يتعلق بنفس الكون، القوانين الفيزيائية وما يتعلق بذلك، أنه منتظم انتظاما عجيبا لا يكاد يعني يصبح شيء منه مخالفا لأي شيء من الأمور الواقع، بل هناك نظام بحيث إذا أصبح كذا فيصبح كذا، قوانين تحكم هذا الكون. من أوجد هذه القوانين؟ من أوجد هذا الترتيب البديع في هذا الكون؟ حينما نقرأ في يعني دقة نشأة هذا الكون وبعد مثلا الكواكب عن بعضها، وبعد الأرض خاصة مثلا عن الشمس أو عن القمر، ودورانها كلها في كل واحد في فلك، وبعد كل فلك أو كل يعني كل نجم من هذه أو كل ما يتعلق بالأرض والشمس والقمر والنجوم وما إلى ذلك، بعدها عن بعضها بهذا الدقة المتناهية، التي لو زادت بعدا أو نقصت
في البعد لفسدت الحياة ولاختلف نظام الكون بشكل كبير جدا. من الذي أودع هذه القوانين فيها ومن الذي جعلها بهذه الدقة المتناهية؟ إنه الله عز وجل. هذا يدلك على أنه لا بد أن يكون هذا الموجد له صفة العلم، وأيضا من الصفات المهمة صفة القدرة، وإلا كيف يكون أوجد وهو ما هو قادر؟ لا بد أن يكون قديرا سبحانه وتعالى، إضافة إلى صفة الحكمة. هذه الأشياء تدل على حكمته سبحانه وتعالى فيما أوجده سبحانه وتعالى. الحقيقة أن مثل هذا العلم، خاصة ما يتعلق بعلم الفيزياء، أيضا علم الفلك، حينما يدخله الإنسان بتجرد فإنه يوصله إلى الله عز وجل. ونسمع كثيرا من مثل هذه الحالات من أناس ملاحدة أو نصارى أو غيرهم في الأخير يقر بما يتعلق بصحة الإسلام، مو بوجود الله عز وجل فقط، بصحة الإسلام، لأن أشياء كثيرة وجدت، عدد منها وجد في كتاب الله عز وجل وفي سنة الرسول صلى الله عليه وآله وسلم لا يمكن أن يتحدث عنها الرسول صلى الله عليه وآله وسلم، ولا يمكن أن يذكرها صلى الله عليه وآله وسلم، ولا يمكن أن تأتي في كتاب الذي هو القرآن بمحض فقط مجرد يعني. حينما يتكلم إسماعيل أدهم يتكلم عن الصدفة ويقول نفرض، لأنه يقر بمبدأ الصدفة بشكل كبير جدا. وانظروا إلى العقلانية، انظروا إلى يعني البعد، كل البعد عن العقل الصحيح. يقول لو فرضنا أن هناك مطبعة وفي هذه المطبعة 10 ملايين حرف، وكل حرف يتحرك منها، يقول هذا هو الصدفة، معنى الصدفة، وهذا هو الكون عايش بهذا الشكل، العبثية التي يريدونها. يقول لا، حركة هذه 10 ملايين حرف حركتها سيؤدي في يوم من الأيام إلى هذا المقال الذي كتبته، وكتب مقالا في جريدة. حركته حركة هذه الحروف العبثية هذه التي هو مبدأ الصدفة الذي يقول به سيؤدي إلى أن يخرج كتاب أصل الأنواع لداروين. أي عبثية هذه لا يقر بها عاقل. ثم أكثر من ذلك، من الذي يحرك هذه الحروف لو فرضنا؟ من الذي حركها؟ هل هي من نفسها؟ الله عز وجل في سورة الطور: أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون أم خلقوا السماوات والأرض. ما لا بد من أحد 3 أمور، وأعرض عن الثالث لتهافته. أم خلقوا من غير شيء من العدم، أم هم الخالقون. لا يمكن. أنا أقول أعرض عن الثالث، لا أستغفر الله، ليس لتهافته، وإنما أقصد يعني لبدهيته في العقل أنه لا بد له من موجد. أم خلقوا من غير شيء، هذا لا يمكن، هذا المتهافت. أم هم الخالقون، أيضا لا يمكن. إذن التقسيم الثلاثي يقول لا بد لهم من خالق غيرهم وهو الله عز وجل. الخالق غيرهم، هل هو خالقين أو خالق؟ يأتي هنا الأشياء العقلية وتقتضي إلى أنه لا بد أن يكون هناك خالق واحد ليس إلا هو سبحانه وتعالى، ولا يمكن أن يكون هناك خالق غير الله عز وجل، لأن هذه تلزم منها أشياء ليس هذا مجال الكلام فيها. الشاهد هنا أن قضية الصدفة التي يتكلم عنها داروين مثلا ويتكلم عنها هؤلاء الملاحدة أنها لا وزن لها ولا اعتبار لها في مقياس العقل، ولا وزن لها ولا اعتبار لها في ميزان العلم أيضا. وكما ذكرنا فيما يتعلق يعني يضربون من يردون على مثل هذا القانون مثلا بأشياء لا تعقل، أشياء لا تعقل. قالوا مثلا لو أن إنسانا لديه لبنات أمامه حجارة ويرمي بس رمي بالحجارة، هل تتصور أن هذه الحجارة ستكون بيت وراءه بس مجرد الرمي؟ هذه الصدفة التي يقولونها. قالوا لو أن مثلا ذكرنا إسماعيل أدهم والآلة الكاتبة والمطبعة وما إلى ذلك، لو أن في صندوق وجعلت فيه مثلا حروف نفس فكرة إسماعيل أدهم، لكن ترج هذا الصندوق رجا حتى تصل إلى أن تخرج خطبة يعني متماسكة لها أول ولها آخر ولها موضوع موحد. لا يمكن أن يكون هذا. وكذلك الكون، حينما تنظر إذا كان هذا الكون يعني ليس له نظام
وهذا الكون فيه العبثية المطلقة وما إلى ذلك، ممكن يأتي مثل هذا الكلام المتهافت حقيقة. لكن حينما تنظر إلى بديع صنع الله عز وجل وخلقه سبحانه وتعالى لا بد أن تقر بأن الله عز وجل هو الذي خلق هذا الكون، وهو الذي أوجد نواميس هذا الكون وقوانينه التي لا تختلف، ماشية وماضية على كل أحد، على كل ما يأتي في طريقها إذا توفرت شروطها وابتعدت انتفت موانعها، لا بد أن تصل إلى مثل هذا الأمر. إذن الصدفة لا يمكن أن يظهر منها الفعل المحكم المتكرر، ولا يمكن أن يكون منها قصد لمثل هذا الأمر. هذه القضية يعني حتى هي واضحة كما ذكرنا حتى عند الكفار السابقين. العربي يقول البعرة تدل على البعير، والأثر يدل على المسير، سماء ذات أبراج وأرض ذات فجاج وبحار وأنهار إلى آخر كلامها لا يدل على الواحد القهار سبحانه وتعالى. وأشرنا إلى قول الله عز وجل أم خلقوا من غير شيء، لأن بعض الناس أحيانا يقول أنتم دائما تحاجون فقط بكتاب الله عز وجل بالقرآن فقط أو بالسنة، ونريد المحاجة العقلية، مع أن كتاب الله عز وجل مليء بالمحاجات العقلية، فهي محاجة شرعية عقلية. في مثل هذا القول أنه لا يمكن أن يكون مثل هذا الأمر، أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون. القاعدة المهمة هي قاعدة السببية، أن لكل شيء سبب ولكل حادث محدث، هذه قضية مسلمة وفطرية. ننتقل إلى مرتكز ثاني حتى لأجل الوقت حتى ننتهي. المرتكز الثاني أو الشبهة الكبرى الثانية عندهم النظريات الفلسفية كما ذكرنا. يعني أشرنا إلى أشياء معينة فيها، لكن هنا في نقطة مهمة جميلة جدا وجدت يعني أثر عن ابن عباس رضي الله عنهما فيما يتعلق بتعظيم العقل، وأن الإنسان بإمكانه أن يصل بعقله إلى روى ابن بطة أن رجلا أتى ابن عباس رضي الله عنهما بابن له، فقال ابن عباس لهذا الابن، طبعا الرجل يحدث ابن عباس أولا فقال لقد حيرت الخصومة عقله وأذهبت المنازعة قلبه وذهبت به الكلفة عن ربه. أخذ في القضايا العقلية والمنطقية وأخذ يعني، فربما بدأ يشكك في بعض العقائد، وربما بدأ يشكك في ما يتعلق بالدين أو شيء من هذا. فقال له ابن عباس رضي الله عنهما، قال امدد بصرك يا ابن أخي، ما السواد الذي تراه؟ فقال له فلان. قال صدقت، فما الخيال المشرف من ورائه؟ شيء آخر بعيد. قال لا أدري. قال ابن عباس يا ابن أخي، فكما جعل الله لأبصار العيون حدا من دونها حجابا مستورا، فقد جعل لأبصار القلوب، هذا للعقل، فقد جعل لأبصار القلوب غاية لا يجاوزها. بمعنى أن هذه حتى الأشياء التي هي أدوات العلم ما يتعلق بالأدوات الحسية في السمع والبصر لها حدود. هل السمع حينما تسمع والبصر حينما تبصر كل شيء، تسمع كل شيء؟ إذن لها حدود تنتهي إليه. وكذلك العقل له حد ينتهي إليه، فلا تعمل عقلك فيما لا طريق له فيه، فيما يتعلق مثلا بالغيبيات. يأتي إنسان فيقول اليوم الآخر هذا ليس له دلالة عليه، ليس له دليل يدل عليه، فلا بد إذن أن ينفى فهو غير موجود، ويصل إلى أن ينكر وجود الله عز وجل. يأتي بعض مثلا، وهذا وقع فيه بعض الفرق الإسلامية كالمعتزلة وغيرهم، ويقولون أن مثل هذا الأمر ما يتصور فيما يتعلق مثلا بما يتعلق بأهوال يوم القيامة أو بعض الأحداث التي تكون يوم القيامة، والميزان وله كفتان واللسان وما يتعلق بذلك. كل هذا قالوا لا يمكن أن يكون من ناحية عقلية فقط، فأعملوا عقولهم فيما لا مجال للعقل فيه.
هذه الإشكالية هنا، أن تعمل هذه الأداة في شيء لا مجال لها فيه. يعني أنت حينما تتحدث في شيء بأداة معينة ينبغي أن يكون هناك حد تقف عنده. لذلك البصر حينما نتكلم ستجد يعني هناك أشياء كثيرة مثلا في الفرش من مكروبات أو لا ترى بالعين المجردة. هل معنى ذلك أن هذه الأشياء غير موجودة لأنك لم ترها؟ لا، وإنما هو غاية الأمر أنك أنت لا تراها، أنك أنت لا تسمع، أنك وكذلك الأمر أنك أنت لا تصل إليها بعقلك. فهذه القضية هنا مهمة جدا حتى يعلم الإنسان أن الله عز وجل. ولأجل هذا الله عز وجل حينما يعني يسمي نفسه سميعا وأنه يسمع، ويسمي نفسه بصيرا وأنه يبصر سبحانه وتعالى، ليس سمعه حينما تأتي المشبهة وتتكلم حتى تنفي صفة التشبيه لله عز وجل، صفة البصر وصفة السمع لله عز وجل، بحجة أن للمخلوق بصرا، فقطعا لهذه الشبهة ننفي ويقولون نحن نشوفها في المخلوق وأنها حقيقية هذه الصفة، صفة البصر، فقطعا لهذه القضية قضية المشابهة ننفي هذه الصفة عن الله عز وجل. والحقيقة أنهم ما تأملوا هذه القضية، إنما هناك المشابهة كما ورد عن ابن عباس فيما يتعلق بالاسم، وإلا فالحقائق تختلف بشكل كبير. فسمع المخلوق ليس كسمع الخالق، سمع الخالق لم يأتي قبله عدم ولا يأتي بعده عدم، بخلاف سمع المخلوق، وسمع الخالق لا يفوته شيء سبحانه وتعالى بخلاف سمع، وهكذا كذلك دواليك في بقية صفات الله عز وجل إلى آخر ما. لأجل هذا الله عز وجل ليس كمثله شيء وهو السميع البصير، فهو نفى عن نفسه وأثبت، نفى عن نفسه أنه ليس كمثله شيء، لم ينفع عن نفسه السمع والبصر، لأن المخلوق قال سبحانه وتعالى هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه إيش؟ سميعا بصيرا، وقال عن نفسه وهو السميع البصير. إذن أنتم أدرى أم الله؟ الله عز وجل يسمي نفسه سميعا ويصف نفسه بالسمع، وكذلك البصر، وكذلك المخلوق يسمي المخلوق الله عز وجل يسميه سميعا وبصيرا، ومع ذلك يقول ليس كمثله شيء سبحانه وتعالى. فدل ذلك أنه التشابه اللفظي في الأسماء، وإلا في الحقائق مختلفة. أبعد من ذلك أنه حتى في مجال ما يتعلق حتى في المخلوقات نفسها، فأحيانا تجد يعني الإنسان له يعني يوصف بأن له وجها، والفيل مثلا يوصف بأن له وجه، والنملة لها وجه. هل وجه الإنسان هنا مثل وجه الفيل؟ والوجه الفيل هل هو كوجه النملة؟ وما إلى ذلك. إذا كانت هناك تباين كبير في المخلوقات فما بالك بالله عز وجل. الذي يريد أن أصل إليه أن الله عز وجل ليس كمثله شيء، فلا يلزم من أن نقطع عنه مثل هذا يعني ننفي عنه مثل هذا الشيء أن ننفي عنه حتى صفة الوجود لله عز وجل، لأنه ربما يأتي كما يقول ابن تيمية لأن المعطل يعبد عدما، المعطل يعبد عدما، والمشبه أو الممثل يعبد صنما، أمر أخير في قضايا ما يتعلق بالنظريات الحسية، قد يخون الحس صاحبه، وهو الذي أشار إليه ابن عباس رضي الله عنهما. الحس قد يعني لأن هؤلاء الملاحدة خاصة ما يتعلق بالحسيين منهم الذين يعني يرتكزون بشكل كبير على النظريات العلمية الحسية، فيقولون حدثنا فقط عن ما يتعلق بما ثبت من خلال الحس والتجربة، ما وراء ذلك لا تحدثنا عنه. يعني أي شيء غيبي أو شيء لا نراه، لا نسمعه، لا نبصره، لا نذوقه، لا نشمه، لا نستطيع أن نصل إليه مباشرة، لا تحدثنا عنه. نقول أبعد من ذلك أن الحس نفس الحس قد يخون صاحبه. فمثلا يعني لو إنسان أخذ قلم وجعله في هذا الكاس، ما الذي يحدث؟ ما الذي ترونه حينما ندخل القلم في الماء؟ ينكسر القلم ولا لا؟ هل الانكسار هذا حقيقي؟
الذي أريد أن أصل إليه أن الحس لا يعتمد عليه اعتمادا مطلقا، أن الحس نفسه السمع والبصر وما إلى ذلك لا يعتمد عليه اعتمادا مطلقا، وإنما هناك أدوات لحصول المعرفة غير الحس. من أبرز تلك وأصدقها أبرز تلك الأشياء والأدوات والأشياء التي توصل إلى المعرفة هي ما يتعلق بالوحي. أصدق تلك الوسائل الموصلة إلى المعرفة الحقة هي الوحي. الله عز وجل يخبرنا سبحانه وتعالى في كتابه عن حقائق فيما يتعلق بالسابق أو عن أشياء في المستقبل، وكذلك الرسول صلى الله عليه وسلم لا بد أن نسلم بها. تسليمنا، وسبق الإشارة إلى هذا لكن هنا أيضا له مجال، تسليمنا ليس مبنيا فقط على ذلك التسليم في ذلك الوقت، وإنما مبني على أنك وصلت وصولا نهائيا إلى أن كل ما ورد في القرآن صحيح، وكل ما ثبت عنه صلى الله عليه وسلم صحيح. حينئذ إذا وصلت إلى هذه المرحلة يعني فقد وصلت إلى أن تسلم لرسول الله صلى الله عليه وسلم فيما يقوله. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. ولأجل هذه قضية فقهها هرقل حينما كان يسأل أبا سفيان في أشياء، فكان يقول ما كان ليدع الكذب على الناس ويذهب فيكذب على الله عز وجل، لأنه كان هو الصادق الأمين صلى الله عليه وسلم، ما سبق ولا عهد له صلى الله عليه وآله وسلم أنه كذب. بل وقرينه كان يفقه هذا، وهو أبو بكر رضي الله عنه كان يفقه هذه القضية، ولذلك سمي الصديق رضي الله عنه، أبو بكر الصديق، يعرف حاله صلى الله عليه وآله وسلم. وهذه من قرائن أحوال الشخص تدل على أنه يصدق، أنه صادق أو أنه كاذب. فحينما تصل إلى التسليم بالتصديق بالرسول صلى الله عليه وسلم لا بد أن تأخذ عنه كل ما جاء عنه صلى الله عليه وآله وسلم. من المرتكزات أيضا والشبهات التي يبثونها هي الشك والتشكيك، وهذه تكاد تكون هي عمدة الملاحدة، يعني يشكون ويشككون غيرهم، ولذا فهم يعني حائرون مضطربون متذبذبون دائما. وهذه سبق الإشارة فيما يتعلق بأهل الكلام خاصة أنهم على هذا المنوال، لكنهم في درجات أقل من درجات الملاحدة بشكل كبير، يعني ولا مجال الحقيقة لكنها خطوات. ولأجل هذا ترى يعني المعصية أختي مثل أن الطاعة أختي كل يعني كما أخبر الرسول صلى الله عليه وسلم يرقق الفتن، يرقق بعضها بعضا. حينما يدخل الإنسان في شيء معين يدخل في سلمه واحدة فواحدة حتى ربما يصل إلى آخر درجة في هذا السلم. وهذا هنا الإشكال الذي نحذر حينما نحذر أن الإنسان يقرأ في كتب شبهات أو يقرأ لأقوام يعني مخالفين للعقيدة وهو ليس عنده ما يتعلق بالتأصيل الشرعي الجيد، وليس عنده دين يحجزه وإيمان وتقوى لله عز وجل، كما سيأتي معنا في وسائل المواجهة أو وسائل العلاج عموما. الشك والتشكيك منهج واضح جدا، وللأسف أن كثير من الكتاب سواء يعني من شعراء أو روائيين أو كتاب أعمدة صحف أو شيء، ولا أقول هنا لكن عدد منهم في الدول العربية وفي غيرها يتخذون مثل هذا المنهج، منهج التشكيك، وأنك لا تخضع عقلك وتسلمه لغيرك تماما، بل افتح المجال أن يكون لك رأي، أن يكون لك يعني حرية تستطيع أن تتحرك فيها بحيث أنك تقبل ولا تقبل، حتى وإن كان أشياء أحيانا مقدسة وأشياء نصية واضحة، لا يعني لا بد أن يكون لك، الله عز وجل طلب منك إعمال العقل، فكيف تقول مثل هذا الكلام؟ هنا عبارات بس سريعة في هذه القضية،
واحد كتب في جريدة الرياض قبل كم سنة في مثل هذا الأمر، وإن كان هو كما ذكرت سابقا ليس بالضرورة أن يكون الشخص الذي يكتب أن يكون ملحدا، لكنها طريقة لمثل هذا الأمر. يقول لا بد للإنسان أن يشك ولو مرة واحدة. طبعا المنهج الشك منهج قديم، منهج قديم يوصل إلى عظائم الأمور. أبو حامد الغزالي هو بنفسه دخل هذا التجربة، حتى يقول عنه أبو بكر بن العربي رحمه الله طالبه يقول أنه دخل في بطون الفلاسفة وما استطاع أن يتقيأهم، لأنه دخل في هذا البحر بشكل كبير جدا. فهو دخل في قضية الشك، وحتى أنه اضطرب فترة طويلة، ترك عدد من الشرائع وما إلى ذلك، حتى يعني رجع في آخر حياته رجوعا يعني عاما ليس. يقول هذا الرجل لا بد أن للإنسان أن يشك ولو مرة واحدة، في عبارة طبعا ولا يتأتى ذلك له للأسف غالبا إلا في يعني لا أعيد العبارة، لا بد للإنسان ولا يتأتى ذلك له للأسف غالبا إلا في العيش في جو ثقافي فلسفي. هذه جملة اعتراضية. يقول لا بد للإنسان أن يشك ولو مرة واحدة، وهذا الشك لا أعني به الشك المدمر أو الشك الدغمائي بطبيعته أو الشك لمجرد الشك، بل إنه شك يجد له جذورا من داخل المنظومة الإسلامية نفسها. إذ نجد أبا حامد الغزالي يقول وهو في أوج مرحلة حياته الفلسفية: من لم يشك لم ينظر، ومن لم ينظر لم يبصر، ومن لم يبصر يبقى في العمى والضلال. وهذا بناء على أصل كلامي فاسد، أن أول واجب على المكلف هو، على اختلاف عند الأشاعرة والمعتزلة، هل هو الشك أو النظر أو القصد إلى النظر، كلام فاضي كله. أول واجب على المكلف، الرسول عليه الصلاة والسلام قال: أمرت أن أقاتل الناس حتى ماذا؟ هذا ما قال حتى يشكوا وينظروا هل الله موجود أو لا، وهل ينظروا لا، وإنما أمرت أن أقاتل الناس. والرسول عليه الصلاة والسلام حينما بعث معاذ قال: فليكن، هذا صريح جدا، فليكن أول ما تدعوهم إليه، أول ما تدعوهم إليه شهادة أن لا إله إلا الله. فهو يعني هذه طريقة من طرائقهم، أنهم حينما يكتبون يعني يحاولوا أن يتمسكوا بأي شيء هنا وهناك من داخل الحياض الإسلامي، إن صحت العبارة، الحياض الإسلامي حتى وإن كان بدعيا، فرق مخالفة. وهذا شعري أبو حامد الغزالي، وهو يعني يتكلم عن مبدأ وعن أصل موجود عند الأشاعرة، فاهتبل هذه القضية ودخلها هنا ليزج بها لمثل هذه الفكرة. الخلاصة أن هذا منهج من المناهج الكبيرة حقيقة، وهي من الخطورة بمكان بالغ. التشكيك، وحينما كنا نتحدث قبل المغرب بعض الإخوة يعني يدخلون من مثل هذا الأمر، يشككون عباد الله عز وجل، وخاصة الشباب. وإلا كثيرا من كبار السن لا يقبل مثل هذا الأمر أصلا، ولا يعني حتى يعني بعض الناس ممكن يقول أن يعني قابليته العقلية ليست مؤهلة. نعم، لكن أيضا قابليته الإيمانية ليست أيضا مؤهلة. ولأجل هذا الجويني أظنه أبو المعالي أو أبو محمد، ما أدري أحدهما، أظنه أبو المعالي، في آخر حياته وهو من كبار العقلاء ومن كبار الأشاعرة المتقدمين رحمه الله، يعني كان أشعريا، وكان له منهج في الأشعرية مختلفة أحيانا عن أبي الحسن الأشعري. الشاهد أنه في آخر حياته، انظروا هذا الرجل الذي خاف حتى يقول: لقد خضت البحر الخضم ودخلت في الذي نهوني عنه، يقصد شيوخ الإسلام أو علماء الإسلام، وخضت في البحر الذي نهوني عنه. ثم يقول: وها أنا الآن أرجع إلى عقيدة عجائز نيسابور. يقول: ما عاد أبغى الفلسفة والكلام والتحذلق والتفاصيل تلك، ما أريدها، إنما أريد عقيدة عامة مثل ما تعتقد العجائز. وإيش يعتقدون العجائز؟ التفاصيل هذه التي يعرفونها؟ لا والله ما يعرفون، وإنما يعرفون أن الله عز وجل موجود، وأنه يستحق العبادة، وأنه موصوف بصفات الكمال، عقيدة عامة. فيقول:
أتمنى أن أموت على عقيدة عجائز نيسابور. حتى يقول في آخر كلامه يقول فالويل لابن الجويني إن لم يتداركه ربه برحمته، كما قال عبارة مثل هذا كله يدل على أن يعني إرخاء الحبل للعقل أن يواصل في مثل هذه الأشياء منهج غير سوي. الرسول عليه وسلم يعني يعذروني، أحد الأخوة قبل الصلاة كان يقول نتمنى أن يكون هناك الفوائد التربوية من مثل هذه الأمور تكون جانبا في الأخير، لكني أنا أهتبل ما يحضرني في نفس الوقت، وإلا لا أخرتها في الأخير ربما ضاعت. الرسول صلى الله عليه وآله وسلم حينما يقول لعمر رضي الله عنه أمتهوكون فيها يا ابن الخطاب؟ من هو هذا؟ عمر رضي الله عنه الذي ما سلك واديا إلا سلك الشيطان فجا، كما جاء في الحديث، فجا غير أو طريقا غير الطريق الذي عمر. الرسول صلى الله عليه وسلم يقول أمتهوكون أفي شك مما أنت فيه يا ابن الخطاب، أو كما قال صلى الله عليه وآله وسلم. وهذا عمر حينما أتى بتلك من ماذا؟ من دين يعني سماوي نقول، وإن كان محرفا، التوراة، وأخذ يقرأ على يعني في محضر الرسول صلى الله عليه وآله وسلم فرحان، كأنه يعني سياق الرواية تدل على أنه يعني أنه وجد شيئا من عند الله عز وجل، ربما يكون محرفا أو لا، لكنه أخذ. وأبو بكر ينظر إلى وجه الرسول صلى الله عليه وسلم قال ويلك يا ابن الخطاب انظر أما ترى ما بوجه رسول الله صلى الله عليه وسلم. فالرسول صلى الله عليه وسلم قال والذي نفس محمد بيده لو كان موسى بن عمران حيا ما وسعه إلا أن يتبعني. الذي نريد أن نصل إليه إلى أن الإنسان لا ينبغي أبدا أن يفتح على نفسه باب التشكيك والنظر إلى معارف يعني الفرق الأخرى والأديان الأخرى من باب الاطلاع ومن باب الرد أو شيء، إن لم يكن مؤهلا لذلك في حدود ضيقة وفي أوقات مناسبة وما إلى ذلك. نعيد خلاصة الكلام فيما يتعلق بالشك والتشكيك، أنها طريقة كبرى حقيقة موجودة اليوم في الصحف، في المواقع، في المنتديات، في الروايات، في الأشعار. حتى يقول سبق أن أشرنا أبو ماضي جئت لا أعلم من أين ولكني أتيت ولقد أبصرت قدامي طريقا فمشيت وسأبقى سائرا إن شئت هذا أم أبيت. كيف جئت؟ كيف أبصرت طريقي؟ لست أدري. وسأبقى، يقول وطريقي ما طريقي أطويل أم قصير؟ هل أنا أصعد أم أهبط؟ يقول هل أنا أصعد أم أهبط أم فيه أغور؟ أنا السائر في الدرب أم الدرب يسير؟ أم كلانا واقف والدهر يسير؟ لست أدري. أتراني قبل ما أصبحت إنسانا سويا كنت محوا ومحالا أم تراني كنت شيئا؟ ألهذا اللغز حل أم سيبقى أبديا؟ لست أدري. ولماذا؟ لست أدري. وسيبقى غير دائر. نعم، لأن قضية يعني الاضطراب هذا المنهجي والتشكيك دائما فيما يتعلق بمثل هذا الأمر سيبقى بمثل هذه الحيرة وهذا الاضطراب، وهو الذي أشرنا إليه. وأنا دائما أربط بمثل هذا الكلام أشرنا إليه فيما يتعلق بأهل الكلام، لأن القضية يا إخوة إنما تأتي شيئا فشيئا. وتعلمون طرق إبليس وتكلم فيها ابن الجوزي كثيرا حينما يتكلم عن تلبيس إبليس، وأيضا إغاثة اللهفان ابن القيم حينما تكلم عن وسائل الشيطان في مثل هذا الأمر. لا يأتي الإنسان ويقول يعني أكفر بالله، ألحد، أنفي وجود الله عز وجل، وإنما شيئا فشيئا. فيأتيه فيما يتعلق في باب الأحكام ما يتعلق أول حتى المباحات إن كان متمسكا جيدا في المباحات، ثم يتعلق باب المستحبات والواجبات شيئا فشيئا حتى يصل به إلى البدعة، وهو الذي أوصل بالقوم الأشاعرة والمعتزلة إلى مثل هذا الأمر. ولأجل هذا كانت المعتزلة بشكل كبير جدا أحد الركائز التي اعتمد عليها التنويريين اليوم، اللي يسمون أنفسهم تنويريون العصرانيون، الذين يريدون أن يجددوا روح الإسلام من خلال عقائده وشرائعه. وإن كانوا يقولون روح الإسلام هي تبقى كما هي، لكن الأحكام والعقائد لا بأس، أهم شيء روح الإسلام. يعني
الكلام يتصل فيما يتعلق أنها تأتي شيئا فشيئا درجة فدرجة، فما يشعر الإنسان إلا وقد وصل إلى درجة ربما يكون قد تعمق شيئا في الكفر. وكنا نذكر قبل الصلاة ما يتعلق مثلا بالقسيمي، كان عنده شيء مثل هذا الأمر، انضاف إليه شيء ما يتعلق بالعجب والغرور ورؤية النفس والثقة فيها وحسن الظن بها والاعتماد الكلي أو الجزئي على النفس من غير يعني الصلة بالله عز وجل وما إلى ذلك، حتى وصل إلى ما وصل إليه، نسأل الله العافية والسلامة. هذا المرتكز ننتهي منه، يبقى يعني ما يتعلق بمرتكز ودعامة من الدعامات الكبرى أيضا التي يعني يعتمد عليها الملاحدة، ربما يعني نجعلها هي الأخيرة أو قبل الأخيرة، ما يتعلق بالقضاء والقدر. تخليها شوية بس، تفضل. بيت شعر، نعم. الله المستعان، نعم صدقت. كان يمدح نفسه كثيرا بأبيات شعر وهو شاعر، ويمدح وإن كان بعض شعره ركيك، لكن في مثل هذه العبارات حتى قال بعض العلماء أنها كفر فحذره، فرجع سحب بعض هذه العبارات بعض هذه الأبيات. الشاهد العجب والاعتداد بالنفس وعدم يعني عدم التسليم لله عز وجل المطلق ولرسوله صلى الله عليه وآله وسلم. الذي يريد أن أذكره هنا ما يتعلق بالقضاء والقدر، وسبق الإشارة إليه، لكن نذكر شيء من التفصيل وشيء من الردود في هذه القضية. يعني يتذرع هؤلاء فيما يتعلق بلماذا وجد، إن كان هناك خالق لماذا أوجد الشر، لماذا أوجد الشيطان، لماذا الظلم موجود ومتفشي؟ إذا كان موجودا فلا بد أن يمنع الظلم، لا بد أن يمنع الشر، لا بد أن يمنع الكوارث وما إلى ذلك. وهذه يعني يستدلون بها على انتفاء وجود الله عز وجل أو انتفاء وجود الخالق سبحانه وتعالى. وأحيانا يشيرون إلى ما يتعلق يقولون العبثية الكونية، وللأسف وهذه العبارة خاصة بما يتعلق بالعبثية في الكون أو العبثية في القضاء والقدر موجودة بشكل كبير جدا حقيقة عند بعض الروائيين المحليين، بل وروايات مفسوحة وروايات تدخل إنسان يعني يستهزئ بالقدر ويادي سخرية القدر، ما هذا العبث القدري وما إلى ذلك بشكل أو بآخر. حتى قال أحدهم لما قابلته الصحفية الأمريكية وطلعوا السودة كان يقول عبارته وراء القرود تركب بعضها بعضا، وكان يقول أتمنى أن أكون مثل هذه الحيوانات، وكان يتكلم عن عبثية الكون، نسأل الله العافية والسلام. الشاهد من هذا أن هذه ذريعة من الذرائع التي يعني يتشبث بها هؤلاء الملاحدة. يعني من الردود عليها هذا يدل على جهل طبعا وتجاهل لقضية الحكمة والتعليل كما سبق الإشارة إليها. هذه القضية قضية الحكمة والتعليل مهمة جدا أن نفقهها ونعرفها. لذلك ابن القيم رحمه الله في شفاء العليل ذكر أشياء رحمك الله أشياء كثيرة جدا لإثبات الحكمة والتعليل، بمعنى أن الله عز وجل لا يفعل إلا لحكمة، يعني تعليل أفعال الله عز وجل يفعل لحكمة، سواء علمنا تلك الحكمة أو لم نعلمها. لا يعني في أشياء واضحة الحكمة فيها وفي أشياء غير واضحة. حينما تسلم لله عز وجل وتسلم الرسول صلى الله عليه وسلم تسلم أن الله عز وجل لا أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق، فتعالى الله الملك الحق. فلا بد من التسليم المطلق. ولأجل هذا كان يشير ابن القيم رحمه الله إلى أن هناك أكثر من 10,000 دليل على ما يتعلق بإثبات الحكمة والتعليل في أفعاله سبحانه وتعالى من خلال النصوص الشرعية
وما إلى ذلك. ثم من الأمور التي يعني تسجل هنا أن وقوع المحن والكوارث والبلايا وما يتعلق بقضية الشر وإبليس وما إلى ذلك كلها ترجع إلى أصل موجود في الإسلام، وهو أصل الابتلاء والفتنة والامتحان والتمحيص، كما قال الله عز وجل: تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. قال: ونبلوكم بالشر والخير فتنة. نبلوكم بالشر والخير فتنة. والله عز وجل سبحانه وتعالى يبتلي، بل ابتلى أول يعني إنسان وهو آدم في مثل هذه القضية. وفي آيات أخرى في آل عمران: أتصبرون، كان القضية قضية ابتلاء، أتصبرون وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين وما إلى ذلك. فهذه قضية جدا مهمة هنا وجوهرية. الأمر الثالث أو الرابع أنه لا يوجد شر محض، لا يوجد شر محض. أفعال الله عز وجل التي هي يعني فعله الذي هو صفته ليس فيها شر مطلقا، ليس فيها شر مطلقا، لذلك والشر ليس إليك. مفعولات الله عز وجل التي هي المخلوقات التي خلقها الأشياء هنا يأتي فيها الشر، لكن الشر لا يكون شرا محضا، وإنما هو شر يعني صحت العبارة جزئي أو شيء لا بد فيه من خير، لا بد فيه من خير. فالله عز وجل لا يقدر شرا محضا، بمعنى شر محض لا خير فيه بوجه من وجوه، لا أبدا، لا يمكن أن يكون هذا في كل أفعال الله عز وجل أو مفعولات الله عز وجل ومخلوقاته سبحانه وتعالى. آخر شبهة نذكر أشياء سريعة فيها: تلبيسات وأغاليط. يذكرون أشياء خاصة ما يتعلق بالإسلام، بعض التلبيسات وبعض الأغاليط، اختار لكم شيئا منها. سبق أن تكلمنا أيضا في ما يتعلق بقانون السببية، وأن الله عز وجل تعالى رب الأشياء سبحانه وتعالى كلها، وأنه خلقها وربطها بأسبابها. وذكرنا أن لا بد لكل حادثة من محدث. يأتي الملحد فيقول: إذا كان لكل شيء سبب وموجد فمن خلق الله عز وجل؟ مثل هذا السؤال يأتي لبعض الملاحدة يعني يفتن بعض أهل الإسلام في مثل هذا الأمر. ويعني القضية متهافتة من أصلها، لأنه حتى تحكم على الشيء لا بد أن يكون هذا الشيء موضوعا في مكانه وألا يوضع في غير مكانه. فحينما تقر وتقول أن هذا خالق وهذا مخلوق، من خلق الخالق؟ لا يأتي السؤال هنا أبدا حتى من ناحية عقلية. السؤال يتوجه إلى الجهة الصحيحة، فإذا كان هذا خالقا فلا يتوجه له السؤال، إذا كان هو مخلوقا يتوجه إليه السؤال. هذا أمر. ثم قطعا لما يتعلق بالتسلسل، ويلزم من ذلك التسلسل، ونصل إلى نتيجة لا يمكن أن يعني يتفق عليها أنه من خلق ومن خلق ومن خلق إلى متى؟ لا يمكن أن يكون هذا لا عقلا ولا شرعا ولا فطرة. القضية الكبرى في هذا كما ذكرنا أن يعني الموجود أو لا بد أن يكون أحد أمرين: إما أن يكون ممكن الوجود أو واجب الوجود. يعني اعذروني على استخدام هذه المصطلحات الفلسفية موجودة عند الفلاسفة مثلا، لكن لتبيينها فقط في هذا المجال. كل موجود إما أن يكون ممكنا أو يكون واجبا. الممكن المقصود الذي يعتمد في وجوده على غيره، وواجب الوجود هو الذي لا يعتمد على غيره في وجوده. فهذا الممكن الذي هو المخلوق لا بد له من موجد، لا بد له من خالق. الشق الثاني هو الذي ذكرنا أنه لا يعتمد على غيره في وجوده سبحانه وتعالى، فهو يعني لا يتوجه له السؤال، لأنه هو واجب الوجود بنفسه، يعني هو الذي أوجد نفسه، هو الذي سبحانه وتعالى لا بداية له ولا نهاية له سبحانه وتعالى. ولأجل هذا جاء في مثل
كتاب الله عز وجل هو الأول والآخر والظاهر والباطن، والرسول صلى الله عليه وسلم قال الأول الذي ليس قبله شيء والآخر الذي ليس بعده شيء. من الأشياء يعني الأغاليط التي يذكرونها أكتفي بمثال واحد فقط. بعضهم يعني يتكلم في بعض الأحاديث الثابتة عنه صلى الله عليه وآله وسلم، الأحاديث الصحيحة، في مثلا حديث سجود الشمس، أنها تذهب فتسجد لله عز وجل تحت العرش. وقالوا يستشكلون مثل هذه الأمور وأن هذا يعارض العقل ويعارض العلم، لأن العلم أثبت أن الشمس موجودة طوال الوقت على الكوكب الأرض مباشرة، فإذا كان هنا نهار كان هنا ليل، وإذا كان هنا نهار كان هنا ليل، يعني فالشمس موجودة طوال الوقت، فأين تذهب حتى تقول أنها تذهب فتسجد تحت العرش؟ يعني يريدون يفتنوا أحيانا الشباب الذي يعني لا تأصيل له في مثل هذا الأمر. يعني مما يرد به قضية أيضا محسومة واضحة، التسليم المطلق أولا كما ذكرنا ونكرر كثيرا لله ورسوله صلى الله عليه وسلم، فإذا ثبت الحديث عنه صلى الله عليه وسلم فلا بد من الأخذ به. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم. ولذلك أجل هذا أبو بكر رضي الله عنه حينما كان في صلح الحديبية، حينما عمر رضي الله عنه كان يأخذ مع الرسول صلى الله عليه وسلم ويأخذ في بعض الأشياء ألسنا، كان يقول أبو بكر رضي الله عنه وهو الذي امتلأ قلبه تصديقا وتعظيما وإجلالا لله عز وجل والرسول صلى الله عليه وسلم، قال إلزم غرزه فثم الجنة. كان يقول لعمر، لأن عمر حينما ذهب إلى أبو بكر وأخذ يتحدث، المقصود من هذا كله التسليم المطلق لله عز وجل ولرسوله صلى الله عليه وآله وسلم. هذا أمر. الأمر الثاني أن المراد من الحديث هو أن الشمس خلال جريها في فلكها في الفضاء أنها في مكان تسجد لله. أين هذا المكان؟ الله أعلم. متى؟ أي وقت؟ هل لما تكون تغرب عندنا هنا أو تغرب في مصر أو تغرب في المغرب أو تغرب في ليس هذا إلينا، ولم يحدثنا عنه صلى الله عليه وسلم، وإنما حدثنا أنها تسجد، فهي تسجد سجودا حقيقيا تحت العرش لله عز وجل وتستأمر، يعني يؤذن لها، فهي في أثناء جريها في فلكها تسجد لله عز وجل، وإن كنا لا نعرف حقيقة هذا السجود. ثم يعني من الأمور التي يعني نذكرها هنا أن هذا الأمر يعني مما يرد به على الملاحدة، أيهما أعجب هذا الأمر أو أمر آخر هم يقولون به، القول بأن الشمس وجريها في فلكها ودقة انتظامها وانضباطها وعظم خلقها وبهائها وكل ذلك، كل هذه الأشياء التفصيلية أيها أعظم، أنها تسجد أو أنها وجدت بالصدفة؟ أيها أبعد عن العقل؟ أيها أقرب للقبول؟ أظن الأمر واضح. فهم يقولون أنها وجدت بالصدفة. إذا كان هذا الأمر لا يمكن، يعني أبعد عن العقل ولا يمكن أن يقبل، فحينما نقول أنه أوجدها الله عز وجل كان من ضمن إيجاده لها سبحانه وتعالى أنه أمرها أن تسجد تحت العرش في وقت أو في مكان الله عز وجل أعلم بحقيقة هذا الأمر. يعني أحيانا تحتاج في رد إلى هجوم بدل أن تدافع. الخلاصة من كل هذا الأمر نشير فقط لبعض وسائل المواجهة وبعض التحصنات التي ينبغي للإنسان أن يعمل بها. أولا مهم جدا اللجأ إلى الله عز وجل والاعتصام به سبحانه وتعالى والرجوع إليه وسؤاله ودعاؤه دائما. ومهم جدا الرسول صلى الله عليه وسلم، وهو الرسول صلى الله عليه وسلم يقول يا مقلب القلوب، ويكثر هذا في سجوده صلى الله عليه وسلم، ثبت قلبي على
دينك. لماذا؟ لأنه هو صلى الله عليه وآله وسلم أخبر أن القلوب بين أصبعين من أصابع الرحمن يقلبها كيف يشاء سبحانه وتعالى. فمهم جدا أن نعي هذه القضية وأن نتقرب إلى الله عز وجل، وهذا مما يزيد الإيمان عند الإنسان والتصديق لله عز وجل ولرسوله. تؤذن؟ طيب، في قضية يعني حسن العلاقة بالله عز وجل وحسن الصلة بالله عز وجل عبادة وذكرا وقربة، هذه من أكبر الأشياء المثبتات. ولأجل هذا كان يقول ابن القيم رحمه الله، أن ذنوب الخلوات أصل الانتكاسات. ذنوب الخلوات أصل الانتكاسات. يخشى الإنسان فعلا من مثل هذه القضية أن يكون بعيدا عن الله عز وجل حينما يعني يختفي عن أعين الناس، وحينما يظهر لعيون الناس يكون قريبا من الله عز وجل. نسأل الله عز وجل أن يلطف بنا ويعفو عنا وعنكم جميعا. الأمر الثاني مهم جدا، العناية الكبيرة بالتربية على كتاب الله عز وجل وسنة الرسول صلى الله عليه وآله وسلم مصدرا ومنهجا وسلوكا، وجعلها قدر الاستطاعة فعلا هي المركز الذي يدور حوله الإنسان. فكلما اقترب كلما كان هو المتمسك، وكلما ابتعد يشعر أنه فعلا ابتعد عن هذا النور، وابتعد عن هذا الخير، وابتعد عن هذا المصدر الروحاني الذي فعلا يمده بالسكينة والطمأنينة، ويمده بالارتياح سواء القلبي أو الارتياح حتى السلوكي، حتى الارتياح ليس على مستوى الفرد بل حتى على مستوى المجتمع. تخيل مجتمع تكون فيه الدنيا يعني كما يقال فوضى، لا ضوابط ولا أخلاق ولا دين، كيف يكون ذلك المجتمع؟ بخلاف لما يكون فيه دين، وبخلاف لما يكون ذلك الدين صحيح، وأيضا بخلاف لما يكون ذلك الدين الصحيح يعني متمسكين به بشكل كبير وقريبين منه قدر الاستطاعة. الأمر الذي بعده الرسول صلى الله عليه وسلم يقول: تركت فيكم ما إن تمسكتم به لن تضلوا بعده أبدا، كتاب الله عز وجل وسنتي. وهذه مهم جدا أن تكون ديدا لنا فيما يتعلق بأنفسنا وإخواننا جميعا، تربية ومنهج تلقي، مصدر تلقي ومنهج للتعامل من خلال ما جاء في كتاب الله عز وجل وسنة الرسول صلى الله عليه وآله وسلم. من الأشياء المهمة جدا أيضا وهي ما يتعلق بغرس وتأصيل العقيدة الصحيحة المبنية على القرآن والسنة، مبنية على التسليم المطلق لله عز وجل ولرسوله صلى الله عليه وآله وسلم. ومهم جدا حينما يرى الإنسان شيئا يدل على شيء من بداية خلل أو بداية زلل ألا يعني يجعله يتطور ويبدأ يعني يأخذ حجما أكبر من الحجم الذي هو فيه، وإنما يحاول قدر الاستطاعة أن يقطعه من بدايته يعني معالجة، و يعني قدر الاستطاعة أن يصل إلى النقطة الأساسية التي من خلالها ظهر هذا الداء. لأن كما يقال يعني قطع، قالوا يعني المبادئ أولى من قطع التمادي. يعني حينما تبدأ في الشيء يعني وتمنعه من أساسه أولى من أن تقطعه بعد أن يتمادى. منع التمادي أولى من قطع، منع المبادئ أولى من قطع التمادي. تحاول قدر الاستطاعة أن تمنعه من بدايته قبل أن يستشري، فتحاول أن تقطع، لكن ربما يكون متجذرا، ربما يكون متأصلا، ربما يكون هناك يعني أشياء كثيرة قد خالطته، فيصعب أحيانا انتزاع مثل هذه الشبهات من قلب الإنسان. من الأشياء المهمة أيضا فيما يتعلق بالعلاج هي ما يتعلق
السعي فعلا الحقيقي للحصول على اللذة الحقيقية، اللذة الإيمانية، ذاق طعم الإيمان من رضي بالله ربا وبالإسلام دينا ومحمد صلى الله عليه وآله وسلم. السعي يعني بكل ما يستطيع الإنسان من وسائل إلى أن يصل إلى مرضاة الله عز وجل وما يحقق شرعه سبحانه وتعالى، كل ذلك يكون ترى حاجز كبير جدا للإنسان دون الشبهات بل ودون الشهوات. ولأجل هذا ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به ويده التي يبطش بها ورجله التي يمشي عليها ولئن سألني لأعطينه ولئن استعاذ بي لأعيذنه كما قال صلى الله عليه وآله وسلم. من الأشياء المهمة أيضا مهم جدا غرسها في الجيل هي تقوية الشعور بالعزة والاستعلاء الإيماني، لا استعلاء التكبر والغرور ورؤية النفس فوق الآخرين وأنهم أهل معاصي وأنا أهل طاعة وأهل تقوى وقرب من لا، وإنما أنه ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين، أنه مؤمن أن العزة له. وهذه قضية جوهرية جدا في التكوين النفسي للمؤمن، ولأجل هذا كان يشير له عمر رضي الله عنه: نحن قوم أعزنا الله بالإسلام، مهما ابتغينا العزة في غيره أذلنا الله. وهذا قد يأتي مع التخلف الحضاري عند المسلمين، قد يأتي مثل هذا الأمر فيرى الإنسان أنه في درجة أقل من الدرجة التي فيها المتطور حضاريا، وهذا يجعله نفسيا يتقبل ما عنده حتى أحيانا من أفكار وحتى أحيانا من معتقدات منحرفة، وهذه هي ما يسمى بالهزيمة النفسية. وكان يشير لها ابن خلدون في علم الاجتماع في مثل هذا الأمر، أنه تأتي مثل هذه الأشياء من حيث ما يشعر. العجيب أشرت لكم في كتاب الانحرافات العقدية والعلمية في القرنين الماضيين، كان يذكر صاحب الكتاب أنه لما كان الاحتلال الفرنسي موجودا في الشام، طبعا تخلف حضاري خلال الفترة الماضية عند المسلمين في القرنين الماضيين ولا شك في هذا، من الناحية الحضارية، أقصد الحضارية العلمية التقنية، لا الحضارية الأخلاقية السلوكية، لا، وإنما نقصد به ما يتعلق بالتقدم العلمي. كان يذكر أنه ومع الهزيمة التي المسلمون فيها في تلك البلدان، وأنتم تعرفون أن كل العالم الإسلامي تقريبا رضخ تحت الاستعمار الأجنبي الصليبي، إلا ما حفظ الله عز وجل من هذه البلاد، وإلا حتى أطراف هذه البلاد قد وقعت تحت الاستعمار. فكان يذكر أنه بقيت شيء من العزة الدينية، الاستعلاء الإيماني، لها مظاهر، وإن كانت مظاهر أشبه بالمظاهر الشكلية لكنها تدلك على شيء معين. فكان يذكر أن هناك لما كان الاحتلال موجود الفرنسي في سوريا، كان هناك أشبه بممر أو رصيف، هذا الرصيف ما يمشي عليه إلا المسلمين فقط، ممنوع أثناء الممر والطريق، أي واحد تشوفه ماشي على هذا الممر تعرف أنه مسلم مباشرة. شيئا فشيئا حتى كسر هذا، يقول كسر هذا فأصبح كل من هب من الفرنسيين وغيرهم يمرون على. الذي يريد أن ألمح إلى أن قضية التربية، تربية الأجيال على الاعتزاز بدين الله عز وجل، وأنك أنت الأفضل والأتقى عند الله عز وجل والأقرب إلى الله عز وجل، وإن كانت مظاهر الدنيا كثيرة، وإن كان هذا يعالج بشكل آخر، يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون كما قال الله عز وجل. مهم أن نربي في أنفسنا الاعتزاز، لا الاعتزاز العرقي ولا الشكلي أو الاعتزاز باللسان، لا، باللغة، لا، ليس هذا هو الاعتزاز. الاعتزاز هو بما تحمله من مبادئ وأفكار وقيم، بما تحمله من عقيدة صحيحة، تعلم أنك أنت الأقرب إلى الله عز وجل، والذي يحبه الله عز وجل هو الذي يتمسك بعقيدته سبحانه وتعالى التي جعلها على لسان رسوله صلى الله عليه وآله وسلم. فتقوية الشعور بمثل هذه القضية لها تأثير بعيد. من ضمن
صورها. ربما نلاحظ هذا كثيرا والله أعلم، يمكن ملاحظتي خاطئة، لكن حينما ترى الإنسان متربيا في بيت يعني نستطيع أن نقول متدين عموما، بخلاف الإنسان الذي يكون متربي في بيت يعني فيه انفلات. ليس التدين الذي نقول تماما أنه يعني ما يتعلق بالشكل الظاهري، وإن كان هذا مهما، لكن قضية المحافظة على الدين، المحافظة على الشعائر التعبدية، الاعتزاز بهذا الدين، أنك أنت وهكذا، مثل هذا الجو يجعل الإنسان، ولذلك لما تأتي له مثل الشبهات أو شيء يكون بينه وبينها منافرة، بينه وبينها حاجز فتمنعه منعا بشكل أو بآخر، يحفظه الله عز وجل يعني بمثل هذا الأمر. من الأمور المهمة جدا فيما يتعلق بوسائل المواجهة أنه حينما يعرض للإنسان عارضا من مثل هذه الشبهات، من المهم جدا كما ذكرنا يعالجها مباشرة، وأيضا من المهم جدا، وهذا هو الجزء الذي يريد أن أذكره هنا، أن يعني يذهب إلى المختص في هذه القضية قدر الاستطاعة، يذهب إلى من يحل له الإشكال. أنت حينما يعني يصيبك ألم في رأسك أو في بطنك تذهب إلى الطبيب، وكذلك حينما يكون هناك ألم من شبهة معينة أو شيء تذهب إلى متخصص في هذا الأمر لعله بإذن الله عز وجل يعالجها قبل أن تستشري. وإذا علمت أيضا من إخوانك أو بعض أقاربك أو شيء من هذا مثل هذا الأمر، مهم جدا أن يتواصل الإنسان قدر الاستطاعة مع من يحل مثل هذه الإشكالات، مع القضايا الأساسية الكبرى التي ذكرناها، وهي قضية القرب من كتاب الله عز وجل وسنة الرسول صلى الله عليه وسلم، من العبادة قربه من الله عز وجل والمستحبات وما إلى ذلك، كما يعني أشرنا سابقا. نكتفي بهذا القدر، نسأل الله عز وجل أن يرينا وإياكم الحق حقا وأن يرزقنا اتباعه، وأن يرينا وإياكم الباطل باطلا وأن يرزقنا اجتنابه. أيها الإخوة، يعني ليس أحد منا بمنأى عن مثل هذه الشبهات، وإن كان بعض الشبهات يختلف بعضها عن بعض قوة وضعفا، قربا وبعدا، إلا أن الإنسان يبقى أنه يجعل قلبه دائما مستحضر لقضية معينة، وهي قضية أنه عرضة للشبهات، عرضة لأن ينحرف، عرضة لأن يبتعد عن هذا النور وعن هذا الوضع الذي هو فيها. وإذا كان الأمر كذلك فيعلم أن بعد ذلك يعلم أن القلوب بين أصبعين من أصابع الرحمن سبحانه وتعالى يقلبها كيف يشاء. وإذا كان الرسول صلى الله عليه وآله وسلم يدعو الله كثيرا في سجوده: يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك، فما بالي أنا وأنت والآخر والثالث والرابع الذين حقيقة يعني ينقصنا كثير من العلم الشرعي، ينقصنا كثير من العبادة التي تحجزنا عن مثل هذه الشبهات، وأيضا عن الشهوات، ينقصنا كثير من حتى الدراية والخبرة السابقة. نسأل الله عز وجل يبارك لنا ولكم في أعمارنا وأعمالنا، ونسأله سبحانه وتعالى أن يهدينا وأن يسددنا، والله أعلم. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وإياكم.